اذا اول درس غادي نبداو هو غادي نهضروا على لي تيب دو فراز. اذا بالنسبه لي تيب دو فراز، اذا كعنوان بالنسبه لي تيب دو فراز، لي تيب دو فراز اذا كاينين 4 ديال لي تيب. دونك il existe 4 types de phrases. Il existe 4 types de phrases اللي هما اذا كاينه التيب الاول اللي هما لي فراز ديكلاراتيف. اذا كاينه لا فراز ديكلاراتيف. اذا هاد لا فراز ديكلاراتيف شنو الدور ديالها؟ انها كتمكننا اننا نعطيو واحد لانفورماسيون، واللي كيميزها هو انها كتسالي بان بوين في الاخر. اذا لا فراز ديكلاراتيف permet de donner une information et se termine à l'écrit par un point. Et se termine par un point. هذا بالنسبة للنوع الثاني. إذا بالنسبة هذا بالنسبة للنوع الأول. بالنسبة للنوع الثاني ديال لي فراز اللي هما لا فراز انتيروغاتيف. إذا الدور ديالها permettre de poser une question. Donc permettre de poser une question. Et se termine par point d'interrogation. إذا par point d'interrogation. بالنسبة للنوع الثالث اللي هما لي فراز exclamative. الدور ديالهم هو انهم permettent d'exprimer un sentiment. Donc permettent de exprimer un sentiment et se termine à l'écrit par point d'exclamation. ثم النوع الرابع والاخير ديال لي تيب دو فراز رابعا اللي هما لي فراز امبيراتيف. إذا بالنسبة لهاد لي فراز امبيراتيف permettent de donner un ordre ou un conseil. Donc permettent de donner un ordre ou un conseil et se termine par point ou point d'exclamation. يا اما كتسالي بنقطه او لا بعلامه تعجب. اذا هادو لي تيب دو فراز اللي كاينين هما هاد الربعه. اذا الاولى قلنا كتسالي كتعطينا اون انفورماسيون كتسالي بوين. الفراز انتيروغاتيف كتمكننا اننا نطرحوا واحد السؤال وكتسالي بوين ديكسكلاماسيون او بيان بوين دانتيروغاسيون. بالنسبه ليكسكلاماتيف بيرميت ديكسبريمي ان سونتيمون وكتسالي بعلامه التعجب. والامبيراتيف كتمكننا اننا نعطيو واحد لوردر او لا واحد النصيحه وكتسالي يا اما ببوين يا اما بوين ديكسكلاماسيون. ودابا غادي نشوفوا لو جروب نومينال سوجي. دونك لو جروب GNS, le groupe nominal sujet. Alors le groupe nominal sujet peut-être يعني يقدر يكون peut-être تا هو عندنا فيه 4 ديال الحالات. دونك peut-être un nom propre. دونك يقدر يكون un nom propre بحال مثلا سمير، علي، مثلا فاطمة إلى غير ذلك. ثم يقدر يكون un nom commun بحال مثلا ma sœur،
mon frère, les élèves مثلا إلى غير ذلك. ثم هذا le groupe nominal sujet peut être un pronom. يقدر يكون un pronom. يقدر يكون أيضا un pronom. بحال مثلا je, tu إلى غير ذلك. il, elle et ainsi de suite. ثم يقدر يكون un groupe de mots. Un groupe de mots. Donc un groupe de mots اللي هو مثلا le fils ou bien le fils de ma sœur ou bien les parents de Ali إلى غير ذلك. دونك هادو هما لي جروب نومينال سوجي يقدر يكون واحد من هاد الربعة. دابا غادي نشوفو لي زارتيكل ديفيني اي انديفيني. إذا لي زارتيكل défini et indéfini. إذا défini et indéfini. إذا هاد لي زارتيكل ديفيني et indéfini كيعطيونا أو لي زارتيكل ديفيني et indéfini كيمكنونا أننا نانديكيو لو جونغ et لو نومبر دي نو. دونك indique donc باختصار نقولوا لهم il indique le genre et le nombre indique le genre et le nombre des mots ou bien des noms. وهما فيهم قلنا جوج الانواع. اذا بالنسبه للنوع الاول اللي هما لي زارتيكل ديفيني. اذا بالنسبه لي زارتيكل ديفيني هما مثلا كاينه لو لا لي ال apostrophe a u ou bien pluriel ديالها اللي هو a u x. هادو بالنسبه للديفيني. وبالنسبه للنوع الاخر اللي هما انديفيني بالنسبه لي زانديفيني هما شكون هما un une و des و deux. إذا هادو لي زارتيكل انديفيني. ودابا غادي نهضرو على لي زادجيكتيف بوسيسيف. إذا لي زادجيكتيف بوسيسيف دوبل اس عاود دوبل اس بوسيسيف. إذا هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف اشنو كيديرو détermine le nom وأما تيميزهم هما أنهم ils s'accordent en genre et en nombre avec les noms qu'ils accompagnent. وهاد لي زادجيكتيف بوسيسيف باختصار راه هما مون وكاينه طون son ma ta sa كاينه تي وكاينه سي ماشي بالسي وانما اس وكاينه نو ان او اس وكاينه فو في او اس كاينه نوتر وكاينه فوتر وكاينه leur sans s leur. إذا هادو كلهم indique la position. ودابا غادي نهضرو على les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs
les adjectifs démonstratifs. Démonstratifs. S à la fin. Les adjectifs démonstratifs, بكل بساطة, ils servent à désigner quoi? Désigner un nom qui est connu. واللي هما ceux, كاين الأول, ceux, وكاين set, le masculin, و set ديال الفيمينين, et C ماشي avec S وإنما avec C. إذن في هذا الفيديو الأول غنكتفيو بهذا الشيء هذا. إلى اللقاء حتى الفيديو الآخر إن شاء الله.